السلام لجل عين معلمتنا الغالية. دي حليمة اللي لها قدر ومقام، بنت هادية الأصيل الناهية. في تقاعدها نبارك بالكلام، لجلها نهدي بيوت القافية، لجلها نهدي بيوت القافية. يا حليم اليوم ذا مسك الختام، للمسيرة الحافلة والوافية. بالتقاعد نحتفي بك في ويام، يا المعلم العزيز الراقية. بالفخر هاليوم يزهق الوسام، يلي حزتك المكانة عالية، يلي حزتك المكانة عالية. بعد خدمة سنين باهتمام، بعد خدمة سنين باهتمام، في مجال التعليم بكل اهتمام، خدمتك سنين والله وافية. بالعطا والجد عام بعد عام، في جهودك دايما متفانية. يشهد الإنجاز لك دايم دوام، بالتميز والعلوم السامية. في ثانوية التغارب لك مقام، قدوة الأجيال يغلى غالية، قدوة الأجيال يغلى غالية. في القلوب لك معزة واحترام، ولك محبة من مشاعر صافية. بالخلق كسبتي قلوب الأنام، بالتعامل والخصال الراقية. أنت ذخر للوطن دايم دوام، يا فخر أهلك يا نجمة عالية. يا حليمة ندعي في مسك الختام، يسعدك ربي بحياة هانية، يسعدك ربي بحياة هانية. ارفعوا الراية ودقوا بالسلام، لجل عين معلمتنا الغالية. دي حليمة اللي لها قدر ومقام، بنت هادية الأصيل الناهية. في تقاعدها نبارك بالكلام، لجلها نهدي بيوت القافية، لجلها نهدي بيوت القافية. يا حليم اليوم ذا مسك الختام، للمسيرة الحافلة والوافية. بالتقاعد نحتفي بك في ويام، يا المعلم العزيز الراقية. بالفخر هاليوم يزهق الوسام، يلي حزتك المكانة عالية، يلي حزتك المكانة عالية. بعد خدمة سنين باهتمام، بعد خدمة سنين باهتمام، في مجال التعليم بكل اهتمام، خدمتك سنين والله وافية. بالعطا والجد عام بعد عام، في جهودك دايما متفانية. يشهد الإنجاز لك دايم دوام، بالتميز والعلوم السامية. في ثانوية التغارب لك مقام، قدوة الأجيال يغلى غالية، قدوة الأجيال يغلى غالية. في القلوب لك معزة واحترام، ولك محبة من مشاعر صافية. بالخلق كسبتي قلوب الأنام، بالتعامل والخصال الراقية. أنت ذخر للوطن دايم دوام، يا فخر أهلك يا نجمة عالية. يا حليمة ندعي في مسك الختام، يسعدك ربي بحياة هانية، يسعدك ربي بحياة.